من يبيح الكذب ويجعله بين الإصلاح بين شخصين، ويتضمن ذلك أيمان مغلظة وحلف بالله وقسم، فهل يعتبر فعله هذا صحيح؟ الكذب للإصلاح بين الناس جاء الترخيص فيه، فهو من المواضع التي يجوز فيها الكذب لأجل الإصلاح. أما الحلف كذب فهذا لا يجوز، فيحرم عليه أن يحلف بالله كاذب والعياذ بالله، كاذب متعمد عالم على أمر ماضي، هذه والعياذ بالله يمين غموس، نسأل الله العافية. فلا يبالغ في قضية الإصلاح فيقع في هذا المحظور. طيب إن كان الإصلاح بين شخصين واضطر للحلف؟ لا يحلف. لا يحلف ولو لم يصطلحا، هو فعل السبب ويأجره الله عز وجل بما قدم، ولكن أن يكذب على الله لا يحلف.